صباح للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبحوا على خير للنايمين. حتى تعول الصالونات ما عم بيسلموا منها. اليوم جايب لكم قطعة Green Lion 18 in 1، يعني ضفير، بيديكير، مينيكير، كل شيء، حتى تنظيف الوجه موجودة بقلبها. 18 in 1، جزدان صغير بينحمل بقلب الجزدان الكبير، وبتقدر تحصل على كل شيء بقلبه. كبسة صغيرة بتفتح، مقص للحميات، مقص إذا الضفر فايت باللحم، مقص الضفير، مقص الضفير الراس جديد، يعني كمان بتقدر تسحب وتسحب، حتى بتقدر تنظف الوجه. شوفوا قليل ما حدا ما بيعرفها هيدي، وهون بتسحبهم. حتى إذا عذبتكم في إلها قطعة صغيرة كمان بتنظفها وبتسحبها للزوام اللي بالوجه، يعني بيطلع وجهك عم يبرق. هيدي هي 18 in 1، موجودة بستار كول، وسعرها كتير كتير رخيص. قد ايه سعرها؟ سعرها بس $10، وصار فيني اقول لك انطروا كل جديد. نروح.